عليكم البنات، واش راكم؟ صافا لاباس؟ راكم ملاح؟ ونرحب بكامل المشتركات الجدد اللي راهم يدخلوا عندي وبالقديمات بيان سور اللي نحبهم بزاف. واش نقول لكم؟ يعطيكم الصحه البنات كامل كيما راكم. واش نقول لكم اليوم؟ حبيت ندير لكم لا روسيت اللي يدور بزاف في اليوتيوب. حندير ديسباسيتو. الوغ ديسباسيتو اللي تاعي اللي حنديرو انايا بون ما يختلفش بزاف على لي روسيت اللي يديروهم، مي سييت ندير اون توش تاعي. الوغ واش حندير في لا روسيت تاعي؟ حندير هنايا 3 حبات بيض، عندي كيلت بهدايا، نص كاس سكر، نص كاس فارينه، هنا مغرفه كبيره تاع كاكاو الشوكولا نوار، درت مغرفه كبيره، كيلت بمغرفه كبيره. وهنايا عندي لافاني، هي هذه سي فاكولتاتيف، حبيتو ديروها حبيتو ما ديروهاش باسكو الشوكولا نحي ريحه البيض، انا جو بريفير نديرها. وهنايا ندير مغرفه صغيره تاع خميره، وندير قرصه تاع ملح، راني ما حطيتهاش هنايا، عندكم قرصه ملح وواحد زوج مغارف تاع زيت، راني ما درتهمش تانيك، زوج مغارف زيت. دوك نروح نحط البيض تاعي وندير قريصه تاع الملح وندير السكر ولافاني، نطلعهم مليح بالباطور، نعاود نولي لكم. ثاني طلعت البيض مع السكر مع لافاني مع قريصه تاع الملح، نزيد زوج مغارف زيت، نزيد نخلطهم دقيقه. دوكا واش ندير؟ هنايا عندي كيلت بهذا الكاس هذايا، قلت لكم نص كاس فارينه، نص كاس سكر، ومغرفه كبيره تاع كاكاو. دوكا واش ندير؟ هاوليك نخلطو، نخلطهم مليح، ونزيد غرفه صغيره تاع لا ليفور شيميك ولا نص باكي، نديرو نص باكي تاعو برك، سيديرو 5 غرام. نزيد شويه برك مع نص باكي، نخلطهم مليح هكذا، ونديرهم في الخليط تاعي بالعقل، ندير لا مواتي ونخلطها، ومن بعد نزيد لا مواتي الاخرى. نحي هادوما تاع الباطور، ندير الخليط تاعي هذايا كما قلت لكم، نديروا لا مواتي ومن بعد نزيدوا لا مواتي الاخرى هكذا، ونخلط من تحت للفوق من تحت للفوق بالعقل باش ما نخسرش البيض تاعي ما نهبطوش هكذايا. دوك انا نكمل كامل ونعاود نولي لكم. هنايا برك نوري لكم اللي راح ندير فيه، هذايا تاع الدجاج، هذا الغيكطون داك ندير له شويه زبده، ونعاود نولي لكم باش نشوفوا قبل ما ندخلوها للفوق. راني درت له انا الزبده هنايا، هاوليك راني خلطو بيان. دوكا نديرو نهبطو مليح. دوكا انا نهبطو باش ما نطولوش لا فيديو، نهبطو نكملو ونعاود نولي لكم. راني درتو دوكا واش ديرو، خلطو باش يخرج هذيك الهواء منها كما تشوفوا هكايا. ها واش نخلطو غادي هنا. دوكا انا ندخلو الفوغ تاعي ملي بديت كيما نقولوا وجدت لي زانغريديون وخلطتهم، والفوغ راني شعلات هو. دوكا الفوغ نتوما ديروه في نيميرو 6 ولا 180 دوغري. انا الفوغ تاعي شويه عيان، دونك انا الفوغ تاعي نعرف كيفاش نطيب في الاخر تاعي، لازم نقص لا دوغري سينو يحرقوه. دوكا انا ندخلو للكوشه ونطيبو ونعاود نولي لكم باش نسقوه كيف. وقبل ما يطيب دوك نديرو لا كريم شونتيي تاعي ولا ميثود اللي حنديرها لكم في لا كريم شونتيي. انا حندير دوكا هاد السيرو ولا الحليب ولا بالشيكولا ولا كيما حبيتو سموه اللي نشرب به الكاطوه تاعي. هنا الحليب راني دفيتو، وهنا عندي حليب
بليتو شوكولا افيك دو سكر. هنايا الحلوه هذه شيكولا، ما نديرش المره اللي درتها في الكاطوه، بصح اللي ما عندهاش هذه الحلوه دير المره وزيد لها السكر. وإلا ما عندكمش كامل شو هذاك الحليب تاع كونديا اللي فيه شوكو، هذيك يجيكم خير من كامل، خير منها كامل، خير من هذه وخير من الشوكولا نوار. دوكا انايا هنايا ببري راهي عندي واحد المغرفه تاع شا تاع شيكولا سكري هادية، وهنا الحليب راهو سخون. ندير ونخلط. دوك نجيب المغرفه نخلطها ونشوف الا شفتها بلي ماهيش بزاف شغل لا كولور تاعها بزاف ماشي حامقه، نزيد شويه. انا دوك نخلطها باش ما نطولوش الفيديو، نخلطها مليح. وإلا زدت الشيكولا راني نقول لكم. انا كريم شونتيي ما عنديش اون بودر، دونك نجيب هاديه ونطلعها. هذا انا درته في الكونجيلاتور، عندي واحد زوج سوايع ملي درته في الكونجيلاتور. لازم باش تنجح لي لا كريم شونتيي لازم يكون بيان كونجلي، يكون بارد، وهي تانك تكون بارده. بون انا دوك نطلعهم، نزيد لها واحد زوج مغارف تاع سكر، ونزيد لها سكر فاني. وهنايا لا ميثود تاعي سي كوا، انا ندير هنايا دانيت غو تاع شوكو كراميل، على باليش راهي مكتوبه هاي ليك كريم ديسير وشوكولا اي او كراميل. دونك هذا هو اللي حنديرو هنايا، حندير هاد لو غو وما نديرش شوكولا دايبه، ندير هكا. الوغ البنات انا نطلعها ونعاود نولي لكم. البنات هاي طلعت لي لا كريم شونتيي كما كتشوفوا. دوكا واش ندير لافاني تاعي، ونزيد السكر كما قلت لكم. دوكا بحسب الحلاوه كما حبيتو، حبيتو حلوه، حبيتو شويه، حبيتو. انا ندير واحد المغرفه ونص تاع السكر هكايا. دوك نزيد نخلطهم، ومن بعدك نعاود نولي باش نديرو دانيت. ومن بعد كيما حبيتو تزيدوا له شويه شوكولا نوار اون بودر، زيدوا. حبيتو ما تزيدوش سي تاع شوا، هذايا كل واحد وكيفاش يحب الكو. انا دوك نشوف لا كولور تاعي كي ندير دانيت، نشوف الا عجبتني لا كولور نخليها هكاك، ولا ما عجبتنيش راني نزيد شويه لافاني والسكر. دوكا ندير دانيت تاوعي، نديرهم في زوج. هكذايا نخلطهم. هكذايا شوف لي ربي لا كولور هذه شابه، ما نزيدش. انا كي سيتها درت لها شوكولا داخل، مي جو بونس هكا ما بغيت تبان شابه خير، سي ميو. بون انا نخلطها مليح ونعاود نولي لكم باش نكملوا لا سويت. طيبتها دوكا راني ثقبتها، درت موس. على عندكم حاجه رقيقه ديروا برقيقه، انا درت بالموس هكذا. نثقبها باش يدخل هذاك الحليب والشوكولا هكذا. نقلبوها مليح. دوكا هاوليك الحليب والشوكولا تاعي درتو في الفريجيدار. ها هي اللي تحب حاجه مشمخه باسكو غدوه من داك تشرب، زيدوا الحليب بالشوكولا هكايا، تقدري ديريه حتى كاس ونص. دوك انا نخليها تشرب مليح ونخليها تبرد ونعاود نولي لكم باش نكملوا كيف واش بقى. البنات انا التقابي تاعي تفتحوا كي درت لهم الحليب هذاك. دوك انا ندير لا كريم، هاي ليك لا كريم شونتيي بالياغورت دانيت، نديرها من الفوق. انا خليتها بردت الكاطوه مليحه. هكذايا دوك انا نيطاليها كامل ونشبعها ونعاود نولي لكم باش تشوفوها في طبق التقديم. راني كملتها، سيت شبحتها، درت الشوكولا سون سكر، الشوكولا افيك سكر. ان شاء الله تكون عجبتكم لا وصفه تاعي تاع اليوم البنات.
هاد لا كريم بالكريم ديسير اكسترا مانيفيك، هايله بنينه. ان شاء الله تكون عجبتكم، وش نقول لكم، جربوها ورجعوا بالخبر. نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. تهلاو في روحكم بزاف بزاف بزاف، وعلى بروشين ان شاء الله. باي باي.